قام تمطر حلوبس حلوبس، قام تمطر حلوبس. صباح الخير، صباح المحبة، صباح الحب على أهلنا وناسنا وحبايبنا في كل البلاد. يوم جديد في باتومي تحت الأمطار والثلوج والحلوب. يوم جميل، خليكم ويانا. هاي الساعة 10 الصبح، أمطار غزيرة. حاليا أني يم KFC منتظر، لأن KFC الوحيد اللي fast food حلال يبيعون، فساعة 10 يفتحون، بعدها بالعشرة الا عشرة، باقي 10 دقائق. رامين راح هناك الماكدونالد، هناك كان اكو شو اسمه، ما يبيعون اكل حلال بس يبيعون لفات مال بيض وهاي، فهو راح هناك واني منتظر شو وقت يفتحون على مود يصير اني اول customer من عندهم. Train? نعم بفر. نعم. هاي وصلنا مكان على مود نسوي ال activity مالتنا، بس اجواء باردة صراحة ما اعرف شلون. هلا قروا انا ورا، نشوف شلون راح نروح. هاي دفعنا 20 لارية بس الدخولية، بعدين نتمشى. قال من تتمشى فوق اكو ال zip line هناك، اذا تريد تركب zip line 70 لارية. فما اعرف الاجواء شلون، شكلي ما راح اركب لان الاجواء باردة كلش، فجاي اصور رامين من برا. هاي اطلالة جميلة هنا على البحر، ها منها تروح على البحر تاخذ شو اسمه، تروح قاشغ الدول الاوروبية، وهاي المدينة مالتنا البوتومي هناك كانت. فاجواء جميلة، اجواء باردة نتمشى بيها. تقريبا مشي 1 كيلومتر نصعد فوق. شو هنا تكرمون الكلاب مالتهم دباديب، ما اعرف ليش. هاي هنا طبينا بحديقة فوق الجبال حلوة. أنا بعد ما شفت كيوتو، طبيعة الكيوتو ماكو منها، فهاي زلاطة. اشوف هاي الشغلات طبيعية، كيوتو تفوز بهاي السوالف. بعدين نصعد فوق، منظر جميل هنا، ماكو حد لان اجواء ممطرة، ما حد ما راح يجي يسوي zip line بهالمطر، بس احنا ما يخالف نجي على مود نشوف اوضاع شلون هنا. اجواء هنا صراحة كلش حلوة. هاي البحر قدامنا، بحر نهر دجلة، حلو. اعتقد هذا هو ال zip line، هذا اذا تشوفوه اكو خط هيجي راح نروح من هناك. هاي هنا اذا وقعت لا سمح الله قبل سفرة الى الله. هاي هنا قلت للرامين انت روح، الاجواء باردة، مستحيل مستحيل اروح، قلت ابقى هنا اصورك، انت من تجي هنا اصورك وعايش عيشه سعيدة. يابا اجواء باردة، خبل عاقل اروح بهالبروده، صدق تحجون. One ticket please. 1, 2, 3, 4 card. Cash. Okay. 70 lari for one. Okay. Okay. Take one. That's it. Go upstairs. Go. Go. Thank you. Good. يلا خلينا نصعد فوق. رامين واستاديوم. Where are you from? I'm from Iraq. Iraq? Yeah. Oh, Iraq, good. Yeah, thank you. What is my Hand. الله. What is splash? Huh? Ah. No water? No problem water, yeah? No. Oh, good. Yeah. Where is ticket? Here you What ticket? This, where is? From Iraq, I buy. Iraq? How much, baby? Sit. Around 20 lari. 20 lari? Yeah. Wow, good. Cheaper, yeah. Yeah, not too much. Here. So you will in my YouTube channel. Yeah. YouTube channel. Hi guys, how are you? Welcome, welcome, Georgia. Welcome to Georgia. All the time touch, okay? Okay. Goodbye. Welcome to Georgia. Wow! Mamma mia! Easy! Wow! Woo! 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 Mamma mia! Wow! Wow! რა ჩამოჯო? Slowly, give me. მართლა? ხუმ ფუშარი. ყავა არ იყო, ხო? მალე იმას ჩაიდავდი. هاي شنو هاي؟ هاي الرمان، هذا برتقال. حلو، شجرة برتقال موجودة هنا، برتقال ويمكن ليمون. أجواء خنفشارية. صراحة كانت خنفشارية، يعني ال zip line هذا أريح zip line أخذته بحياتي بعد. Best feeling ever. اي والله صحيح. Which is like better than Thailand. بالضبط. ها. I've done like seven zip line in Thailand. It wasn't like that. شوف. It was amazing. اي والله الاجواء كانت حلوه، ال view كان حلو، وكانت المريحه، القعده مريحه. انا هاي ثالث مره اسويها بحياتي، هاي كانت من اريح وحدات اللي سويتها، والاجواء هنا خنفشاريه بقى بس بقى. Like the part of this trip as well. يعني let him put this video as well in the YouTube. يعني على اساس like look, just look at this weather. Just look. يعني هاي على اساس I'm sick, I cannot go out. كاكا، you are a YouTuber. يعني ها يعني that doesn't make sense. You have to sacrifice yourself to the people. And guys, this is our YouTuber. والله كوتوا، I'm telling you guys, like يعني yesterday I was eating ice cream. I was eating like with this weather. I know I don't have to change my weather. So look, here's your YouTuber, guys. تمرضت كله صوت رامين، رامين مرضني. Yeah, the thing is, the problem was like he was using umbrella and stuff to make himself like him a bit more heat. But this is the problem. Look. هسا. هسا let's go out. ها رجعنا الهوتيل، بدلنا شوية. شوية نمت ولو لوهلة وشوية اشتغلت، طلعت مرة لخ. الأجواء جميلة، ماكو أمطار، ماكو شسمه، القاع كله تنشف. فهسه نروح للمول، رامين يريد نشتري نفس هاي الساعة، للأسف هاي نفس الساعة. نفسها، لأن هاي الساعة نفس ونفس شسمه. اللون. نفس اللون بالضبط. كرة عربي نازل في ركب. لان مو موجودة بالعراق، انا طلبتها دليفري من امازون امارات، هنا موجوده. فهنا هسه نروح نشتريها. ولقينا حركة حلوة بالتحويل عمره، تحويل عمره شنو؟ بالتحويل مال عمله، فنقدر هنا تقريبا ناخذ 100 دولار على 138. اجواء هنا ما شاء الله، الشمس طالعة محلية المدينة تحلية مو طبيعية، كلش كلش صايرة حلوة. باتومي طلعت حلوة بالصيف. والله اذربيجان حلو. حلو اذربيجان حلو. بس هنا هنا اعلى جميل. باعوا الاعمار الجميل اللي موجود في باتومي في جورجيا. لاحظنا شغلة انه بناياتهم كلها هيك بالطول صايرة وضعيفة، ما اعرف ليش، بس كلش حلوة صايرة. باش تذهب تا بخون يا شاورما سنتيمتر بخون. وصلنا للمول، مول شكله جميل حلو. ها كا لتشندرا يلا. او مولك عادتي هي. ايه صراحة هذا المول يعني مول design ه غريب شوية، لأن صاير هيك عنشوقي وبيه هوسة، أول شي زحام بأماكن هيك منا يسرى فوق جوا، غريبة بس كلش حلوة. جي هنا يريد ياخذ نفس ساعتي هاي. كا هاري والله جوجل بيكسل ناو ديا. ديكي نوت ديكي نيو كيستا. ها. وين صندوق؟ حلو. هاي مجموعة من الجوجل بيكسلات. هاي رامين يريد ياخذ هاي الساعة، مبروك مقدما عليه. هذا المكان صدق خنفشاري، بحركة والكترونيات كلش حلوة موزعيها بطريقة كلش جميلة صراحة. صراحة هذا أحلى مول دا أشوفه من المولات اللي زرتها خلال هاي السنوات كلها. المول صغير بس ألوانه حلوة، design ه حلوة، ف like هذا المول. وهاي هنا الطابق الأخير كلها مطاعم. رامين فرحان بالساعة، نريد نشدها هسه إله يلبسها. الله مبروك مبروك مبروك، زوج زوج. يلا هاي open box. هذه جنبك. هذا فوق بالعباوة حلويات مطاعم. هاي بيتزا هات هنا. سألنا الماكدونالد انه اذا الحلال مالتهم، قالوا للاسف كلا، قال ما نخلي خنزير بس ما نذبح عن طريقة الاسلامية. هنا الكي اف سي والبرجر كينج عندهم يعني اكو بيها حلال، اما ماكدونالد لا للاسف ماكو. هاي طلبنا من هذا المطعم order، هذا شو اسمه هاي اللفة هنا، طلبنا لحم، طلبنا دجاج. هاي المنارة مال المول صايرة 4 طوابق بس حلوة، full ازدحام. واللي هنا العزيزي المباوع المحترم، خلص الفيديو مالتنا. إذا لحد هسه كنت تابع الفيديو لا تنسى ال like share و subscribe وتنشر الحلقة بكل مكان. كان وياكم علي رحال عراقي في أرض جورجيا، مع السلامة.